إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين ما شاء الله. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. इसकी इब्तिदा कैसे कर रहे हैं? إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. तो इब्तिदा कैसे करते हैं इसकी? إذا جاء غافر إن المسلمين والمسلمات. समझ में आया? ये कुछ ये कौन यार? ये पढ़िएगा आप।